بس ادخل واقفل الباب يا محمد. والله ما انا حلك. انا تقولي لي اقفل باباك. وحشتيني. هستناك النهارده. اكيد طبعا على ميعادنا النهارده. ايه هتودينا فين بقى؟ هنتقابل عندي في الشقه. شقه؟ شقتي؟ بس احنا ما اتفقناش على كده يا محمد. لا انا كده هزعل. حماده هزعل وحش. ايه يا ديشه؟ بقول لك ايه؟ شويه هكلمك تاني. سلام. بتكلم مين ووشك مخطوف ليه كده؟ بصراحه اول بنت تطول معايا كده عنيده ودماغها ناشفه. مين دي اللي عنيده ودماغها ناشفه؟ مش فاهم حاجه. اتفضل. سلتي ملتي. ايه رايك بقى